اللهم صل وبارك على سيدنا محمد. واش راكم حبوباتي؟ ان شاء الله تشتركوا في القناة. هذا اول فيديو في القناة، قناة روتينات يومية. معنا اول طبق تقليدي جزائري بامتياز، هو رفيس تونسي. عند المكونات مكتوبة معانا، وان شاء الله تكون الطريقة بالتفصيل وتنال اعجابكم. نخليكم على الطريقة ان شاء الله تعجبكم. السلام عليكم. السلام عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. أنتم تعلمون أن المعلم حينما يقف لأول مرة أمام طلبته الذين هم سادة وأعلام، يتمثل قول القائل: ماذا أقول؟ فمي يفتش عن فمي، والمفردات حجارة وتراب. أو قول الخضر حسين وقد وقف موقفا محرجا، قال: ماذا أقول أمام جمع عالم فيه الفقيه وحامل القرآن؟ أنا سعيد بوقفتي هاته أمامكم لأتعلم منكم، وأنتم تعلمون أن العلم هو مفتاح الدنيا وهو سبيل الآخرة. من أراد الدنيا فعليه بالعلم، ومن أراد الآخرة فعليه بالعلم، ومن أرادهما معا فعليه بالعلم. ولعل القرآن الكريم حينما ذكر لفظ العلم التعلم أراد أن ينبه كل من يسلك سبيل المعرفة إلى أنها سبيل السعادة وانفتاح العقل وإمكانية معايشة الإنسان للوجود الذي هو فيه، لأن الله تعالى قال: إنما يخشى الله من عباده العلماء. وقال: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ وقال: وفوق كل ذي علم عليم. لذلك العلم أشرف شيء، كما قال الشاعر العربي: ناله رجل من لم يكن فيه علم لم يكن رجلا. تعلم العلم واعمل ما استطعت به، فالعلم زين لمن بالعلم قد عمل. وفي هذا أوصي نفسي وأوصي الجمع المهيب أن يكون العلم والعمل متلازمين مع بعضهما البعض، لأن العلم يحتاج إلى الهمة، يحتاج إلى الإخلاص، يحتاج إلى التواضع، يحتاج أيضا إلى المذاكرة الدائمة مهما علم الإنسان. ولعلكم تذكرون قول القائل: أخي لن تنال العلم إلا بستة سأنبيك عن تفصيلها ببياني: ذكاء وحرص واجتهاد وبلغة وصحبة أستاذ وطول زمان. المفردات واضحات إلا البلغة، وهي قليل المأكول، ما يبلغ به الإنسان أو ما يبلغ به الإنسان أن يعيش يومه الذي يلي، فهو يبلغك إلى غد. هذه الأمور ضرورية لا بد من وجودها لكي يكون العلم مفيدا. فالعلم إذن مطلوب الدين ومراد الله، وهو أيضا ذكر على أنه الفيصل بين الخير والشر، بين الظلمة والنور، وهو الذي به يستبين الإنسان الهداية والخيرية ويعرف سبيله إلى الله. لا يمكن للإنسان أن يصل بالجهل، ولا يمكن للملك أن يبنى على الجهل، ولا يمكن للحضارة أن تبنى على الجهالة. بالعلم والمال يبني الناس ملكهم، لم يبنى ملك على جهل وإقلال. هذا قليل مما نبسطه بين أيديكم. وأذكر أن هذه النوادر التي يذكرها علماؤنا
ويفيضون فيها. كان عندنا الشيخ الطاهر الجزائري رحمه الله، وهو عالم جليل كان له فضل في النهضة في الشام في دمشق، وكان قد تخرج على يده كبار العلماء، وكان يدخل إلى فصله ويقول لطلبته، يقول لهم إن المطابع عادة ما تطبع أحسن ما ينتجه المؤلفون، والمكتبات التي تعرض أحسن ما تطبعه المطابع، وأنا أذهب إلى المكتبة فأنتقي أحسن ما تبيع المكتبة، ثم أذهب به إلى بيتي، وليس لي الوقت أن أقرأ كل شيء، فأنا أقرأ أحسن ما أشتري، ثم بعد ذلك فأحفظ أحسن ما أقرأ، وأنا أعطيكم أحسن ما أحفظ، فهو خلاصة الخلاصة.